الأم مثلا. زين، هذه اللي حاليا موجودة إلى اليوم اسمها اليونان، جريك، اللي فيها أثينا وفيها سبارتا وفيها هذه المناطق هذه كلها. هذا اللي كان بحر إيجا. بحر إيجا على الساحل الآخر المقابل لبحر إيجا كان في اليونان الشرقية اللي هي آسيا الوسطى، اليوم اسمها تركيا. هذه الأرض اسمها تركيا. هذه اليونان الشرقية، اليونان الشرقية أو الآسيوية، هذه كان اسمها أيونيا. أيونيا. طيب، إضافة إلى ذلك كان في أيضا أرض شاسعة هني اللي اليوم تعرف باسم إيطاليا والمناطق اللي حوالينها. هذه كانت اليونان الغربية وكان اسمها إيليا. ماشي؟ إنزين، لما يوم قسموا الفلسفة اليونانية قسموا على هذه الخريطة الجغرافية اللي تشوفونها قدام. فقالوا مثلا الفلاسفة الأيونيين أو المدرسة الأيونية لها أفكارها، وحددوا أفكار المدرسة الأيونية اللي هي تنتمي بناء على الخريطة الجغرافية هذه إلى هذه البقعة اليونانية اللي هي أيونيا. فلما يقولون الفيلسوف الأيوني يقصدون اللي جاي من هنا. هذا واحد من التقسيمات، يعني تقسيم من التقسيمات هي بناء على الخريطة الجغرافية. لما يقولون الفيلسوف الأيوني فهم يقصدون اللي جاي من أيوني. الفيلسوف الإيلي يقصدون جاي من إيلي، من المدارس الفلسفية اللي انتمت إلى إيلي. عرفت شلون؟ شوفوا هني مثلا التقسيم الثاني عندنا المدرسة الإيلية. عرفت شلون؟ اللي هي نسبة إلى إيلي. هذا واحد من التقسيمات اللي هو بناء على الخريطة الجغرافية، تقسيم جغرافي. وأنا أعتقد بل أن كل اللي تناولوا تاريخ الفلسفة اليونانية أكدوا خطأ هذا التقسيم بسبب بسيط، أن في بعض الفلاسفة كانوا أيونيين بالأساس، هم من أصول أيونية أو هم أيونيين بالأساس، لكن اشتهروا في إيلي وراحوا خذوا فلسفتهم الإيليين وعاشوا في إيلي. والعكس صحيح، بعضهم كان إيلي من إيليا وراح انتقل إلى أيونيا وخذ التيارات اللي كانت موجودة بأيونيا. فبالتالي هذه التقسيمات بناء على الخريطة الجغرافية مو سليمة ولا دقيقة 100%. التقسيم الثاني مثلا عندنا قسموا بناء على الموضوعات. قالوا أن الفلاسفة الأيونيين كانت فلسفتهم طبيعية، فلسفة طبيعية بمعنى شنو؟ تتناول ظواهر الطبيعة اللي أمامي. حتى أن في كثير من الآراء الكوزمولوجية في فلسفتهم، يعني نشوف أن الآراء الكوزمولوجية شنو نقصد؟ علم الكون. عرفت كيف؟ فتلقى الفيلسوف ذيك الأيام كان فلكي ويتكلم بالمجرة وكان يتكلم بالنجوم والكواكب وإلى آخره. فكانوا يشوفون أن الفلسفة الأيونية طبيعية مثلا. النقطة الثانية مثلا عندنا قالوا أن مثل ما أن الفلسفة الأيونية طبيعية، الفلسفة الفيثاغورية أخلاقية. هناك مدرسة من المدارس اليونانية بناها واحد اسمه، لما نقول مدرسة من المدارس اليونانية بناها واحد، أنا ما أقصد مبنى مدرسة، إنما أقصد تيار مدرسي كامل أو تيار فكري فلسفي بالكامل بناها واحد اسمه فيثاغورس. فيثاغورس كلكم أتوقع عرفتوا الاسم أيام الثانوي ودراستكم للرياضيات. أصحاب هذا التقسيم يقولون أن فلسفة فيثاغورس أخلاقية،
بمعنى أن فيثاغورسيا وركز على موضوع الأخلاق، في حين الأيونيين ركزوا على موضوع الطبيعة وتأملاتهم حول الطبيعة. الإيليين تكلموا بالديالكتيك، الديالكتيك اللي هو الجدل اللي هو يرتبط بالوجود. هل الوجود واحد أم متعدد؟ هل ثابت أم متحرك؟ عرفتوا شلون؟ هذا يسمونه ديالكتيك، جدل، أضداد أم وحدة، ثبات أم تعدد أم تحرك. عرفتوا كيف؟ يقولون أن الإيليين تخصصوا بهالمجال، وهذا أيضا مو تقسيم صحيح، لأن الأيونيين نفسهم أيضا عندهم آراء أخلاقية، فيثاغورس عنده آراء طبيعية، الإيليين أيضا عندهم آراء طبيعية وأخلاقية. عرفت شلون؟ فبالتالي أيضا المباحث هذه كلها متداخلة مع بعضها البعض. ما أقدر أنا أقول أن فقط الأيونيين هم اللي يتكلموا بالطبيعة، في حين أن فيثاغورس فقط هو اللي يتكلم بالأخلاق، أو أن الإيليين فقط يتكلموا بالديالكتيك. ما أقدر أخصص هذا لهذا وذاك لذاك، إنما المباحث أيضا كلهم اشتركوا فيها وكلهم تكلموا فيها وكلهم أدلوا بدلوا فيها. عطني السلايد الثاني. التقسيم الثالث قسمه مثالي واقعي. واقعي يعني شنو؟ شوف، قالوا ان الايونيين واقعيين، فلسفتهم واقعيه، في حين الفيثاغورس ومدرسته الفيثاغوريه والايليين كانوا مثاليين. يقصدون بالواقع شنو؟ اول شيء شنو هو الواقع؟ بالمناسبه في شيء لازم نصلحه. اكيد كثير من الناس يستخدمون مفردة واقع او شيء واقعي وهم مو عارفين شنو بالضبط معنى كلمه واقع، فبالتالي يعطونها منحى اخر. واقعي يقصدون فيها مرات صادق، وهي لا تعني صادق. ما المقصود بواقعي برأيكم؟ في شيء لازم تعرفونه عدل. واقع معناته ما يقع الآن، ما يقع الآن أي ما يجري الآن. لو أيكم في هذا المكان، تخيلوا في هذا المكان اللي احنا واقفين فيه، بروميثية، الكويت، زين، قبل 200 سنة 300 سنة، شنو كان المكان؟ صح؟ فتخيلوني أنا كنت واقف بهالمكان هذا مع ناس قبل 300 سنة وقاعد أقول لهم يا جماعة أنا شفت بالمستقبل راح يكون في نور ينعكس على الجدار، والنور هذا يطلع كلمات الناس تقعد تقراها. ايش راح يقولون لي ذيك الايام؟ مجنون. عرفت شلون؟ او ايش راح يقولون؟ مو واقعي. عرفت شلون؟ في حين الواقع مو ثابت، الواقع متغير، لان الانسان متغير والزمان متغير، الاحداث متغيره والظروف متغيره، فبالتالي كل هذا يصنع الواقع، فبالتالي ايضا الواقع متغير. هذا الشيء ما كان موجود في السابق، الان اصبح هذا الشيء موجود واصبح واقعي، فبالتالي كلمه واقعي لا تعني صادق، واقعي تعني واقعي، فلا تعطونها معنى اخر هي ما تحمله. عرفتوا شلون؟ طيب بالنسبه لهذا التقسيم، قالوا مثلا كلمه واقعي، ايونيين واقعيين. واقعيين بمعنى ينطلقون مما يقع امامهم الان، وهي خلينا نقول هني مرادفه واقعي، مرادفه تقريبا لطبيعي،
ملاحظاتهم حول الطبيعة اللي قاعد يشوفونها تأملاتهم حول الطبيعة. واقعي، أي من التجربة الخارجية اللي قاعد يشوفونها، الملاحظة، العالم الخارجي. مثل ما أنا الحين قاعد أشوفك عالم خارجي قدامي، قاعد أشوفك بعالم خارجي قدامي قاعد أشوفك. هذا واقعي. عرفت شلون؟ أي إني أنا قاعد ألحظه في الخارج الآن. في حين قالوا إن الفيثاغوريين والإيليين مثاليين مو واقعيين. مثاليين يعني شنو؟ يعني المبادئ اللي استقوها والفلسفة اللي جابوها وتكلموا فيها واللي بنوها منطلقة مو من الواقع، إنما منطلقة من العقل، المثل اللي موجودة بالعقل. وهذا أيضا تقسيم غير دقيق لسبب بسيط. فيثاغورس مثلا لما تكلم بالمبدأ قال إن العدد هو المبدأ الأساس للوجود. العدد. خلينا ناخذ مثال على الأيونيين. طاليس قال إن الماء هو المبدأ. شاف الماء قدامه قال الماء هو المبدأ. طيب فيثاغورس لأنه قال العدد أصبح مثالي؟ لا. فيثاغورس شلون توصل بالعدد؟ مو عد 1 2 3 عد. فبالتالي أيضا انطلق من الخارج، أيضا انطلق من الواقع. العدد ما يرى العدد، بل أيضا نوجد فعل الخارج اللي موجود عندي قدامي. عرفت العدد لأني عديت، صح؟ نفس الشيء فيما يتعلق بالإيليين. لما تكلموا عن الوجود، مبدأ الوجود، قالوا الإيليين مثلا ثبات الوجود، تكلموا عن الوجود المكاني في المكان، والمكان هذا شيء خارجي موجود. أي أيضا أنهم منطلقين من الواقع ومن التجربة الخارجية اللي قاعد يشوفونها أو المشهد الخارجي اللي قدامهم. وبالتالي أيضا هذا التقسيم مو دقيق ومو صحيح. طيب الواحد يسأل شنو التقسيم الصحيح؟ تقسيم دقيق ببساطة شديدة من الصعب جدا انك انت تقسم هذه الفلسفات كلها. اللهم انك انت تقسم بناء على شيء واحد. الموقف اللي وقفه كل واحد منهم من زاوية الحقيقة، او الزاوية اللي وقف فيها كل شخص من الحقيقة، عرفت كيف؟ او من الموضوع نفسه. يعني مثلا راح ناخذ بهالدرس راح تشوفون ان مثلا طاليس وانكسيماندريس وانكسيمانس كانوا يتكلمون في الواقع عن مبدأ واحد او عن شيء واحد، انما كل واحد شافه من زاوية مختلفة، فبالتالي تعددت الرموز وتغيرت. عرفتوا كيف؟ التقسيم الافضل هو ان انتم تقسمون بناء على نظرتهم هم للموضوع. اللي دخل على الموضوع من باب الطبيعيات فنقول عنه طبيعي اهلا وسهلا. دخل على الموضوع من باب الوجود نقول عنه وجودي واهلا وسهلا، او مثالي واهلا وسهلا. بس ان نقول هذا بس شيء وهذا الموضوع الطبيعي مختص فقط بهذه المدرسه والمثالي مختص فقط بهذه المدرسه، فهذا لا يصلح ابدا. أعطني أستاذ. طيب في تساؤلات حول بداية الفلسفة اليونانية. كيف بدأت الفلسفة اليونانية؟ هل صحى طاليس من النوم ولقى نفسه فيلسوف فجأة؟